أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم. نون والقلم وما يسطرون. وما يسطرون. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. صدق الله العظيم.